ناخذ اتصال. الو. المفروض ما احكي لا بالرياضة لا. الو. الو. الو، السلام عليكم. اهلا. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. شلونك استاذ؟ يا اهلا وسهلا، مرحبا. سلامي لك. تسلم يا غالي. وست تمارة. يا ورده يا طيب، اهلا نورين وسهلا بك. الشاشة، الله يسلمكم. الله يسلمك، من ويانا؟ احمد من بغداد. هلا هلا حمودي، شلونك؟ احمد، انت متزوج؟ الله يسلمك، الحمد لله. الحمد لله. إيه، احكي. والله انا خابرك على مود الموضوع هذا. إيه يا موضوعكم اليوم احمد. كلش جميل وشيق. ايه. ايه، انت تخاف من مرتك؟ لا، شنو خاف مرتي؟ إيه. هي مو شغلة خوف، هي احترام. هي مو شغلة خوف. يعني ما تخاف من عندها؟ ليش اكو واحد يخاف من مرته؟ والله عمي زين سبع، العالم كلها تخاف، يقول لك خابرت الداخلية. لا لا، لا مو يخاف، لا الداخلية يسجل هيك من باب الطرف، من باب الشقة. من باب يسجل الداخلي. هي مو شغلة خوف. مو شغله خوف، عافية والله عمي. هاي لا، لا، الزلم. مو خوف. هاي لا، الزلم. طبعا طبعا. بس احمد، اكو هواية هسه صاروا يخافون من نسوانهم صدق يعني. لا شنو؟ بحيث يعني انا مو اقول شغلة لك خوف، مو شغلة خوف. هو الرجال اذا ما يثبت شخصيته وبالبيت يكون حازم. نعم. زين، شلون بعد يعني؟ مو خوف يعني، احترام. صح. لا اكثر ولا اقل. انا وياك. نعم. شكو. الو الو، والله تفرض شخصيتك يا احمد، مبين مبينة فرض الشخصية. انا فاصل عيني. والله ابو شاب راح بيها. اضربني لا تضرب، كسرت الخيزرانة، كسرت الخيزرانة، يا عبد الله لا تضربني لا تضرب، كسرت الخيزرانة، كسرت الخيزرانة. يعني اتصال اخر. الو. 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 هلا هلا. بس اريد اسال شيء، انتو منو انتو؟ انا دق علي رجلي دق عليكم قبل شوي. ها. انت مرت احمد؟ اي، من انتو؟ احنا تلفزيون. التلفزيون عيني. ها، يعني صدق طلع يحكي بالتلفزيون، عبال كذب علي. لا، وياك تمارا جمال، وياك استاذ ناهي مهدي. راحت هاي زين. انت منو انت منو؟ اني تمارا جمال. بعد ليش تقول لي بس ولد؟ والله ما ادري يا احمد، كان غطيت عليك. زين هي ليش اسمك؟ عمي هو بس ولد عيني، هو هذا بنيه ايش؟ غارت مني، غارت مني. تغار من هاي، هاي واحد غار من فرحت، هسه واحد غار من عندي، غارت منك البنية مرت احمد. زين انا قلت لها يا استاذ ناهي، كانت تقول لها هاي بنيه طلعت. يما النبو خانس خانس ما يحكي. وين يحكي؟ انتو منو؟ انتم منو؟ يعني صدق كنت تحكي بالتلفزيون، بعدين قلت لها، قالت يعني انت بنيه. ما يقبل تحكي بنيه، تحبه شكو بيه.